عندما كان صدام حسين يقصف المحافظات والمدن الإيرانية بالصواريخ، وكانت تصل صواريخه إلى طهران. Funny. بالنسبة لنا احنا نقول له الخميني. الخميني يجوز يزعل من كلمة دجال، الدجال مربع. ونقول للخامنئي اللي نعرف وين ارتباطاته وبأي القوى والتأثيرات هو مرتبط، هو واخوه رئيس الوزراء، وضمن أي خط ماشيين. فإذا هاي حقيقتهم اخواني، حقيقتهم ان هم يريدون العراق، هم ما يريدون هذه الوصلة أو ذيك، أو هاي القرية على الحدود أو ذيك، أو هاي المدينة أو ذيك. ونقول لهم وبصدق انه احنا مستعدين في العراق. الشعب العراقي عندما يطلع على الحقيقة يزداد معنويات. خليه يفهم الشعب العراقي انه المطلوب العراق كله، لكي يفهم حقيقة النوايا أكثر وأكثر، ويرفع من درجة استعداده للتضحية لكي يقمع هذه الأطماع الشريرة في مهدها.